والناس اللي راه قاتلها. رجال وذلوهم. تا راجل سبحان الله، راجل بدا روح وقول انا راجل. تبون وتنقريها وكذا، انت niveau ما فتش ال sixième صاحبي وتهضر على سياسة تاع بلاد، ربي يهديكم برك. Est-ce que شكون اللي قال لك احنا سياسيين؟ فؤاد معايا لما توجه الكلام شكون اللي مش ن dépasser sixième؟ هاو معايا انا عندي sixième ماني معليش، بصح معليش حنا تسرب مدرسي. هاو ماشي سياسي انا حبيبي، ماني سياسي انا، انسان نهضر على الظلم. اي صح صح، تبون مش قاريش. ربي يهديكم. اسمع تبون عصابة، تبون من العصابة، تبون سراق كبير، même عليه حد هو c'est lui prédateur c'est pas nous. جايب لنا وشنقريحه نتاعك هذاك ولا البشاغه، شنقريحه اسمه، تعرف البشاغه ابو علامة، هذا هو الكولونيل بن داود، فهمت؟ تاع 2023. اللي يحب يعرف شكون كولونيل بن داود تاع 2023 راه شنقريحه، راه معطاه طاول ال casque. C'est bon. شنو الموضوع تاعك ابن الجزائر اليوم؟ الموضوع هو الوضع الحالي راهو اللي راهو في البلاد الان، الوضع الحالي، ويحكيو لنا على الوضع الحالي. تفضل. الموضوع تاع الكبرانات فرنسا اللي خانوا الشهداء. دقيقة فيصل. تفضل. نوميديا ما نطلعكش في ال live تاعي غير ما كان لا دير demande. نوميديا. ربي يزيد فضلك خويا. قلت لنا كيفاش راهي زعما الحالة في البلاد. بارك الله فيك. بكل صراحة خويا، بكل صراحة خويا، البلاد راهي في تحسن وراهي تتسقم درجه درجه. يعطينا التحسنات يعطينا التحسنات يا خويا. لو كان يا خويا لو كان نعطيك حاجة راك تخالفني وراك ترجعها بالك كيما يقولوا. لا لا لا، يحكي خويا براحته خلاص، يحكي واش كاين، اعطينا الامور اللي فيها الجوانب اللي تحسنت فيها البلاد برك، اذكرها لنا. الجوانب اللي تحسنت فيها البلاد. Bon الحاجة الاولانية، حنا نحمدوا ربي حاجة على نعمه كما يقولوا الامن والامان. المواطن الجزائري راه عايش كما يقولوا في امان، كاين امن في البلاد. Bien sûr كاين امن في البلاد، نعم. كاينه غير السرقة، البلاد غير قاعدة تقوم فيها السرقة، تقول لي كاين امن. اعطيني سرقه اللي راهي تدور مثلا، شكون راه يسرق مثلا؟ شوف نسبه السرقة، شوف الجنح اللي عاد تفوت في المحاكم تاع البلاد راهي غير السرقة، غير جنح السرقة، السرقة بالتعدد والسرقة البسيطة والسرقة الموصوفه. بارك الله فيك. جميع الجنح راهي سرقه، الاولاد اللجان تاع البلاد كامل عادوا يسرقوا. بارك الله فيك. وشنو هي السبه تاع السرقة؟ اعطينا التحسن اللي راه صاير خويا. معليش التحسن نقراو في التحسن. معليش كي قالت لك ديما فيها العصابات يبيعوا la drogue وترويج الاقراص المهلوسه وبيع المخدرات و les jeunes قاعدة تضيع، وين هو الامن هذا؟ صح دوك هذيك مثلا اللي هو يبيع اللي راه يبيع، ايه معليش خليني نتكلم اختي. اللي راه يبيع في المخدرات اللي راه يبيع في المخدرات واللي راه يسرق، بدا ملي يسرق في المجاريات وطلع منين هادو؟ الحكومة تبونا والشعب باين. منين يدخل la drogue؟ خويا رانا معاك، انا خاصني مجرى، انا خاصني مجرى بيتهبلني خويا. انا خاصني مجرى ولا خاصني هذه كيفاه جا القانون الجديد تاع عصابات الاحياء هذه؟ دوكا اللي راهو يروج المخدرات مثلا مخدر ليريكا، راهم كيما يقولوا دوكا هذيك ما مشيت يتساهلوا معاهم. دوكا هذيك ماشي هذيك تاع 6 شهور وطلق، دوكا من 3 4 5 سنين وروح. داروا لهم الردع في العقوبات. نعم كاين ردع. سعيد بوتفليقه خونا الجزائر. ها وراهو سعيد بوتفليقه طربقها 3 سنين، عطاوها 3 سنين، انت تحكم واحد. لا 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 سامحني، لا لا سامحني خويا. 3 سنين هذيك فاش عطاوها له؟ على واش عطاوها له؟ شنو في التهم؟ على واش؟ ماشي التهم تاع خويا العزيز. لا لا خويا، عندهم مئات التهم هادو اللي راهم في الحبس، وكل تهمه ويعطيه العام تاع شحال حكم عليه، ماشي 3 سنين على واش دار كامل. صح. انا نعطيك exemple. اي احكي لي على توفيق مدين، قالوا خاين. يا ولدي خاين الجيش على بالك. ما تحكيلناش على خويا كلمة صديقي. انا سقسيتك، اعطيني دقيقة فيصل. ما تذكروش الاسماء وما تهضروش على الاشخاص السياسية، سواء الفاسدة سواء المليحه، ما تذكروش الاسماء اخوتي. نعم، ما انا دوك انا معليش خويا، شوف نقولوا نقولوا نعم كاين الامن في البلاد. معليش كاين الامن، المظاهر اللي تبين باللي الامن كاين صح في البلاد. المظاهر اللي تبين باللي كاين الامن في البلاد. صح معليش. انت كتقولي باللي كاين سرقات وكاين كذا وكاين كذا، oui هذه ça existe، وكاين في كل البلاد، في كل البلدان العالمية ت existe السرقات وكذا الى اخره. ماشي ما نقدروش نحطوا لكل واحد policier، يتسمى هذه راح تولي الثقافة تاع الشعب. نعم جاوبني. ما نقدرش نقول لك في كل بلاصة، هذه impossible parce que البلديات الكبيرة، البلديات اللي فيها كثافة سكانية عالية. نعم كي قلتي بلديات اللي فيها كثافة سكانية عالية، مثلا نعطيك مثلا بلديه باب الواد، نقولوا مثلا بلديه الحراش، بلديه القبة، نعطيك امثلة. الحمد لله كما يقولوا الوضع راه يتحسن شيئا فشيئا. لازم نشوفوا الامور الايجابية. الامن قوى، نعم كاين كثافة امنية كما يقولوا في المناطق هادو، في البلديات هادو رانا نشوفوا تحسن في امورات كما هذا. وراه تحسن. نعم انت وين راك فينا ولا معليش خويا العزيز، وين راهو ما كاش، فاش ما كاش الامن مثلا؟ اعطيني امثلة باش نقدر نعرف انا ثاني خويا العزيز، بالك مانيش نشوف. يا خويا يا عمر بالجزائر، اعطونا كلمة معاكم. مرحبا بك. كلمة خويا، انا تهدر لي على الامن والامان، اهدر لي انايا على الكولونيل بن داود. يا البلاد راهم باعوها، راه ولا يتحيوا الصحة، حبيبي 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 حبيبي، احكي لك يا شعب، احكي لك يا شعب، احكي لك يا شعب، البلاد باعوها، احكي لك يا شعب واش راهو صاري، شكون اللي باعها البلاد؟ الاولاد فرنسا راهي. معليش خويا، راك تقول انت بلي البلاد، راك تقول البلاد باعوها وراك تشخصن معني كما يقولوا، راك تذكر في شخصيات. شنقريحه خاين وتبون خاين. اعطيني دليل. وباعوا دليل خويا، دليلك. واش نزيدك؟ واش راني نشوف؟ واش راني نشوف؟ ماك تشوف الناس راهي تحرق، ماك تشوف الناس راهي تحرق في البحر، ماك تشوف الناس باللي راهي. وعلاش؟ كيفاش الناس راهي تحرق؟ هذا دليل الناس راهي تحرق في البلاد. شكون اللي يحرق؟ راهم يحرقوا. خلينا نتكلموا خويا. راهم يحرقوا. انت تهضر على حرق، راهم يحرقوا ب 90 مليون. راهم يبيعوا صاروخ ويحرقوا ب 90 مليون، او ي naviguer 90 مليون في 15 يوم. لا خويا، لا خويا، ماشي اللي يحرق كاع يبيع الصاروخ. لا خويا، ماشي اللي يحرق كاع يبيع الصاروخ. لا خويا، على اللي يحرق. معليش خويا العزيز، دكتور، كاين ناس ما شاء الله، كاين ناس qualifiés، كاين ناس ما شاء الله خويا وتحرك. la plupart، احكي لي على الاغلبية، كاملة رانا نشوفوا فيهم خويا العزيز، راهم يركبوا في البوطي. راني وليد حي شعبي خويا، كاع ولاد حي شعبية خويا. يا خويا العزيز، معليش كلمة معاكم خاوتي. يا خويا العزيز، اللي راهم يحرقوا رانا نشوفوا فيهم شكون خويا العزيز، ما نغطوش. كسروا بالواحد، bien sûr خويا، bien sûr خويا، bien sûr. دير حسابك باللي خويا كاينه حاجة باش اي بلاد ت avancer ولا اي نظام يتقدم ولا يلزم الانتقاد خويا. فهمت؟ التقديس يصنع الطغاة والطغاة يصنعون العباد خويا. روح تعلم المجتمعات الاوروبية والاخر كيفاش خويا ينتقدوا، كيفاش ينتقدوا رئيس. ما عندوش خويا. هشام عطينا، هشام انا نهضر معاك، عطينا الوضع الحالي اللي راه في البلاد خو بصراحة. الوضع الحالي est-ce que رانا ن avancer، est-ce que رانا رايحين للواد؟ انا rien à signaler خويا pour le moment، j'ai rien vu، انا j'ai rien vécu، j'ai rien vu pour le moment. انا في ال réel، في الواقع، مش نحكي لك انايا مشاريع وكذا، انا في ال réel نحكوا الواقع خويا. الواقع rien خويا، ما كاين والو خويا. علاش نكذب؟ ما كاين والو. جزائري ماشي مروكي، انا جزائري. بارك الله فيك خو. جزائري عايش في الجزائر خويا، عايش الواقع. بارك الله فيك خو. معليش هذا واش رانا نشوفوه. معليش نهضروا كلمة. تفضل عبد الملك خويا، تفضل. السلام عليكم. احنا هما السبه، الشعب هو السبه تاع هاد البلاد. خلاص يا سيدي، فتحوا لنا ربع حدود وخليوا ربهم كاع يروحوا، نخليو لكم غير شنقريحه تما. اقسم بالله ما يبقى واحد خويا، هذا اللي راه كان يقول لك يحرق، اقسم بالله ما يبقى في الجزائر كون يفتحوا له الحداده، اقسم بالله العلي العظيم ما يبقى في الجزائر. اسمح لي خويا العزيز، اسمح لي يا اخي، حنا السبه الشعب يا خويا، نبدلوا هذا الشعب، نحيوه، نجي نروحوا لباكستان نجيبوا شعب جديد. الراجل كيفاش يتحي ويعطيو له الخوده ويقولوا له يعطيك الصحة كي راك تعسلنا على البترول والغاز، يعطيك الصحة كي راك تعذب شعبك، جاي لهنا تكذبوا علينا. يعني احنا كاننا ماناش نشوفوا ماناش نسمعوا. نزيد نسقسيك، est-ce que حاجة قالوا حاجة على شنقريحه في فرنسا في الصحافة الفرنسية؟ ما قالوا والو. طلعت بونتاج ما يقولوا والو، ما يهضروش بلي c'est un manque de respect كيما يهضروش عليه les journalistes ولا الصحافة ثم الفرنسية كيما تهضر. c'est un manque، c'est honteux على كل حال. ماشي c'est un manque de respect. عبد الحق قول له على les jeunes، قول له على les jeunes كيفاش راهم عايشين في البلاد دوكا، احكي له خو، قول له على les jeunes كيفاش راهم عايشين في البلاد دوكا. ما كاش معيشة، ما كاش y a rien، ما كان والو والو. بارك الله فيك خو. والو الشعب كاره. وإلا كنت راجل دقيقة امين الحراشي. شوف جميع n'importe lequel algérien، روح اخرج برا سقسي، شد n'importe lequel، طفل صغير كبير عجوزه صغيرة مخنث راجل رخيص طحان، يقول لك نروح l'Europe، يقول لك نروح لاوروبا. ما عندهمش حاجة واحدة اخرى، عندهم يروح l'Europe. ها واش عنده؟ إيه سبحان الله، نكذبوا على روحنا، نكذبوا على الناس. عندك espace vert à Alger، ما كاش espace vert، y a pas d'espace vert، ما كاش وين الناس تتخلوى تنحي على خاطرها عشية كي يخدم ولا كي يروح يسرق ولا كي يروح يقعد، كي يدخل عشية ما كاش وين يدي ولادو، ما كاش يا ناس. والله ما راحت خونا l'espace vert، والله ما راحت l'espace vert. l'espace vert هو الخضرة فوق الطعام، هو الشباح كاع. كي نديروا الامور الصح وكذا ومن بعد l'espace vert ولا صوالح هادو تاع الدراري ولا هما يجوا الاخرين. خويا العزيز، هادو اللي يطلع يقول لك الشعب والشعب والشعب، وكانه الشعب هو اللي يحكم. الشعب يا حليل يا خو، الشعب هو اللي يبيع في البترول، الشعب هو اللي يبيع في الغاز. يا سيدي اعطونا، اسمح لي برك، اعطونا هذيك جورجيا ميلوني جات دات الغاز، اعطونا واش دات واش ما داتش، اعطونا انساو، فهمونا، انساو. علاش راكو تكذبوا علينا؟ علاه يعني ماشي تكذبوا علينا، تكذبوا على روحكم. سمحوا لي حال، سمحوا على كل حال. خونا هذا اللي كان يهضر على كذا وحبوب الهلوسه وكذا، الا عندك اخويا عقلك كبير وكذا، واللي شكون البارون، شكون ال gérant الكبير، شكون العلم الكبير، سواء تاع كذا، سواء ليريكا، سواء الزطله ولا اي حاجة، شكون le grand baron، شكون المعلم الكبير تاعها اللي دخلها للجزائر. كي تعرف خويا وانت على بالك وانا على بالي والناس كاع على بالها، ذاك القيس كي نولوا نصارحوا رواحنا قبل ما تصارح الناس، صارح نفسك، هذاك القيس افونسيو بالبلاد. مادام نديروا لها في pistache وباللي يجي الاعتذار نبدا كل واحد نبداو لا خويا، جيت تهضر لي على حبوب الهلوسه، شكون ال gérant تاعها؟ شكون le grand baron؟ كي تصيبو un simple citoyen، انسى خويا، انت على بالك وانا على بالي والامه كاع على بالها. شكون المعلم الكبير تاع الصباح هنايا في الجزائر؟ مواطن عادي. دوكا خو ها يا هشام، انا دوكا الحلو كي تشوف نعطيك كلمة خويا. لا شوف قتلتوني بالدقيقة ما درناش كاع يديكم. لا خويا شوف، نعطيك في هشام. انا خويا هو الحل دوكا خو. شوف الحاجة الاولى خويا، شوف انا نعطيك نصيحة انت براسك، انا ربي يسهل. انا نعطيك نصيحة، الحاجة الاولى خويا faut pas éliminer les gens. هو من حقه يكون مع النظام، انت من حقك تعارض sans les insulter. انا نحكي لك على نفسي، انا ضد. يجيني واحد معاه، انا مع النظام هو حر، انا ما عنديش اشكال، انا ما لا خويا انا معاك، هو ما يسبنيش. il faut pas éliminer les gens اخو، il faut باش انا اخو خويا نعمتك دايما، اسمح لي اقطع لك الكلام يا اخي. انا je suis d'accord، كاين معارض كاين مؤيد، بصح باش يطلع يكتب بيك يقول لك حنا في الجزائر 100%. انا البارح سمعتها قريب عميت عيني، قريب قال لهم 97% عندهم الغاز في الجزائر. هذا ماشي مخك، ماشي تروح تجري ترمي روحك ما كاش جهة. صح خويا، بالك هذاك ما حلبك، بالك هو قراها في ال site تاع النهار وجاي يقري عليك في الحوش. نعرفها، انا نسكن في الالجي ما عنديش غاز طبيعي في الدار. خويا بصح الا قعدت نشوف فاهمك خويا، اسمح لي على كل حال، هو بالك هذيك ما حلبك، بالك هذاك niveau تاع قراها في la page officielle تاع النهار ويجي يقري. شوف انا واش قلت له، انت راك تقول 97%. شوف يا السلام عليكم تاعهم، اسمعني، الكذب تاعهم وين يديهم. نقدر نقصر مع واحد يأيد هذا النظام، بالك راهو مغفل، بالك راهو شاريينو، oui. بصح باش يجي واحد يقول لي 97% تغطيه تاع الغاز في الجزائر، نقول له خويا العزيز انت في كلامك راك تكذب. لماذا راك تكذب؟ لانه في فرنسا 100% عندهم الغاز الطبيعي في الديور، صح ولا لا؟ لا exactement. بارك الله فيكم. في فرنسا ما عندهاش الغاز وفي الجزائر عندها الغاز. حب يقول la richesse، الثروات الطبيعية، دخلها لي في مخي، دخلها لي comment ça se fait. في الجبل اخر بيت في فرنسا عنده الغاز، واول بيت في الجزائر العاصمة ما عندوش الغاز، دخلها لي في مخي. عبد الملك، عبد الملك 23 عام في فرنسا، والله عمري في حياتي في يوم ولا ليل ولا ما شفتش يعني تقطع électricité ولا ما كانش ماء ولا غاز، ما كانش، ما تتقطعش. l'Europe كاع، l'Europe كاع ما كاش، ما كاش. هاد اوروبا يا فيصل، فيصل، هاد l'Europe انت تعرفها باللي ما عندهاش الغاز. l'Europe complète ما عندهمش الغاز. شوف ما تتقطع électricité. شوف اسمعني، اسمعني خويا فيصل، شوف ما يروح الماء، ما تروح électricité، ما يروح الغاز، ما يروح، ما تروح الانترنت، ما تخلصش، ماذا بك ما تخلصش، ما يقطعوش عليك. عبد الملك مدوا كلمة الامين الحراشي باش ندوروا الكاس خو. تفضل امين، افتح المايك. اسمحوا لي. السلام عليكم خوتي. السلام ورحمة الله وبركاته. معكم امين من ورقله خوتي. مرحبا امين، مرحبا يا خوتي. والله واش راح نقول لكم هنا يا خوتي، هنا في ورقله الحرب راهو نايض. هنا في ورقله شفت الحرب راهو نايض هنا في ورقله خويا. هكذا ايه اشوفه وحده من تيزي وزو، مدامه من تيزي وزو دخلت هنا في الورقله، هنا في الحاسي، دخلت تخدم وتخدم في اللي يكونوا منها وصحباتها. وحنا تحتي يا خويا البترول وتحتي هذه السوناتراك هذه عاد لي قداش، عاد لي 5 سنين وانا نبتحش يا خويا بالكرتون وما كانش. واش جا شاف دايرة واش قال لنا خويا؟ قال لنا مهما واش ديروا مهما مش حتدخلوا من الاخر، هكا قالها لنا، مش حتدخلوا. روحتوا لدياركم. احنا واش درنا كلش يا خويا، دونا الحبس يا خويا، ما دخل الحبس 10 ايام حبس يا خويا، قاعد ندير في الفوضى. وكيف هذا؟ واش رايك؟ ابن الجزائر. نعم. هابطة وطلع ايام بلاك، ليه عنده حل، عنده كلمة يحكيها. OK. الله غير حقرونا خاوتي هذا، والعصابه ما تنحتش وما زالت العصابة، وتبون من العصابة من الاخر. هو العصابة، هو وزير السكن، هو رئيس حكومة، هو كل شيء. شبيك؟ هو تقلد كل المناصب يا خويا، من عساس وطلع. يقتلونا والله، راه يقتلونا احنا حيين يا. لا لا لا، يقتلك normal، يقتلك وعادي جدا. ما ديرش هذه حساب انك والله يقتل 20 مليون والله ما على بالهم بنا. هذه ديرها في مخك مليح. بالمعرفة وبالربا وبالحرام. نظام مجرم، نظام قتال، نظام الشعب كي خرج في 88 87 قتلوهم normal بدم بارد وعادي جدا، وروح اشكي. فهمت كيفاش؟ سما هذا النظام كي تلحق له تبدا تلعب له بالخبزه نتاعو ما يستعرفش بيك. شفت الحوايج اللي ريكا وهالحوايج هذه في ورقله هنا بشحال اخويا؟ 4 ب100، تو الربعه 5 ب100، 5 كعبات ب100,000. voilà راك تشوف. موت موت موت، ربي يسهل عليك. من علاش هذا الظلم؟ ظلم ظلم. بلاد البترول الشعب تاعها يعاني، الشعب تاعها ما عندوش خدمة. كنت تشوف ورقله خويا ساكنين في باطيمات 5 juillet، هذيك الباطيمات الصغار ومن صفر زوا ولا يا ودي شوفوا الحجر اخويا. خوتنا نضيف لكم واحد المعلومة اليوم سمعتها في الاخبار. اسمعي السلام، سمعوها اليوم صباح قالوها في الاخبار. على بالكم باللي الصهاينة واش راح يديروا؟ راهم داروا موضوع. اكو تسمعوني؟ اكو تسمعوني؟ انا نسمعوك، رانا نسمعو فيك خويا، انا نسمعو فيك. الصهاينة اليوم صباح داروا قانون جوزوه تاع جميع واحد مقاوم يضروا له فاميلتو، تسمى يا يحوزوهم دارو فاميلتو يا يديو فاميلتو للحبس. Ils vont punir les parents، حب يقول العائلة تاعو. نحن النظام تاعنا كان يقتل اهل المقاومين ويديهم للحبس عادي. يا اخي راكم معايا صح ولا لا؟ لا اما لا، اليوم اسرائيل راح تنفذ هذا القانون اللي النظام الجزائري كان يديرو مقبل من الستينات هو يدير فيه. اكثر منهم ديو احنا اكثر منهم. اخ صاحب ال live اذا معليش كلمة ونحبط نخلي مكان غيري. الصهاينة راهم يتعلموا منهم. الاخ بلاك تكلم راهم pause تكلم. ربي يزيد، ربي يحفظك خويا تعيش معليش. Bon خاوتي كيما يقولوا كلمة فقط ونهبط. Bon الحاجة الاولانية مادام رانا عايشين كيما يقولوا avec un système pyramidal، le pyramide اللي هو الهرم ما تقدرش كيما يقولوا باش تهبطوا هذاك الهرم ما تقدرش تضرب بالفوق، شايف لازم تضرب بالتحت باش يطيح الهرم هذا، والقاعدة تاع الهرم هذا c'est bien الشعب. Bon الحاجة الاولانية كما يقولوا كي نعاودوا نولوا مثلا للدين تاعنا، الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اللي ضمن الماكل تاعو وضمن المشرب تاعو والمرقه تاعو كي شغل جاتو الدنيا تحبي على رجليها. تسمى الحاجة الاولانية لازم الانسان يكون قانع، والحاجة الثانية لازم يربي ولادو، يقري ولادو ويثقف ولادو. اذا صح رانا حابين نخدموا بلادنا ونوقفوا مع بلادنا لازم نطلعوا جيل واعي مثقف قاري كما يقولوا باش يقدر هو يكون كفاءة، باش يقدر كما يقولوا يسير البلاد وما تلعبلوش وما تنحشالوش. كما يقولوا هذا 60% ولا 70% من الحل، parce que لو كان يقعد الشعب بهاد la mentalité تاعو لو يتبع مثلا في التافهين والشيحه اللفعه الى اخره، لو يدعم فيهم هذا عوض انه يدعم ناس اللي يقدروا يمدوا له حلول، هنا تعاودوا ليه الشعب ما راهوش يمد الايجابية لروحو، toujours يسربي غير سلبية لروحو. اذا الانسان المواطن الجزائري لازم عليه يعاود يراجع نفسه، ماشي ياكل. بدلوا الشعب خونا، بدلوا الشعب، ما كاش مشكل. معليش انا اقترحت هذا اقتراح خويا يقعد رايي الشخصي حبيبي. ماشي يا خويا عين بلاك عين بلاك العزيز، اسمع اسمح لي عين بلاك، حنا قرينا وخرجنا رانا في l'Europe باش. انا قريت وخرجت راني في الجزائر. تفضل خويا. بصح باش راك في ميزيريا في الجزائر واش؟ لا لا الحمد لله خويا ماشي الميزيريا جبتها بعرق. معليش يا خويا، قلت اسمح لي خويا سامي. نعم انت قلت ال pyramide كي تحب تهدمو تضربو من تحت. Oui حنا ما حبيناش نهدمو، حنا حبينا نقو. كي تروح non ما فهمتنيش خويا العزيز، كي تحب تنقي دار ما فهمتش بك كلامي خويا. كي تحب تنقي دار معليش عادل حبيبي نعطيك مثال خويا عادل، خويا عبد المالك. علي من بعد كمل لي، انا سمعت تاع ال pyramide. انا نقول لك كي تحب تنقي دار، كي تحب تنقي دار ال pyramide ما تقدرش تكسرو من تحت، لازم تكسرو من الفوق على بالك، c'est triangle. دقيقة parce que راهم يجيبوا لنا غير الاكاذيب. كي تحب تنقي دار تنقيها من الفوق، ما تنقيهاش من تحت. السلام عليكم خوتي. معليش خويا مثال فقط ونهبط قدامك. لا بقى هنايا. نعم نعم اسمحوا لي برك. يجاوبوك مسلم، يجاوبوك ستيفانو وتروح. معليش نزيد ندعم المثال تاعي وجاوبني. خليني نقول كلمة برك نخليك تهضر. تفضل خويا. هذا اللي راه لتحت راه يقول هذو كامل اللي راهم هنايا يسكنوا في اوروبا، راك فاهم؟ حنايا رانا ساكنين في البلاد، حنايا رانا ساكنين في الجزائر. في الصيف حنايا عندنا. انا ساكن في الجزائر العاصمة خويا. لا اللي راه تحت راه يقول راكم ساكنين كل في اوروبا، وانا نرد عليه نقول له حنا رانا ساكنين في البلاد. في الصيف 15 يوم باه يجينا الماء، يا عجبه 15 يوم باه يجينا الماء، وفي الشتاء يقطعوا علينا الغاز. هاي كيقول لك هادو كيما النظام تاعهم خويا العزيز، هادو كيما النظام تاعهم، كي تقول لهم كاش حاجة كي تعارضهم يقول لك هذا المخزن، هذا يهود، هذا قطر، هذا كذا. يقول لك هذه خارجية، راك فاهم؟ هما ما على بالهمش باللي الشعب كامل ضد هذا النظام. انا ما فهمتش انا التهم كاع يطيحوا الشعب، انا هذه مازال ما فهمتهاش. كيقول لك الشعب سراق، الشعب اللي يطلع يقول لك الشعب، اللي يطلع يقول لك الشعب، يقول لك الشعب سراق. قبيل انا سمعته قال لك الشعب سراق. اذا كان هو سراق خلاص بدلوا الشعب هذا، ماذا بهم يحلوا الحدود، ولا قعد لهم قط تما والله العظيم غير ما نسوى. كيما يقول لك المثل، السفيه يقرا ما فيه. الا عاد هو سراق راه يشوف الشعب كامل سراق، راك فاهم؟ بارك الله فيك هاي الهضرة. ايه لكان هو يمد يده يدي الحرام ويدي مال الامة ويدي مال الرعية، راه يشوف الناس كامل سراقين. احنا كي قلنا خرجنا وقلنا يتنحاو كاع هذو الناس اللي يتنحاو مع النظام، هذو يتقلعوا كي الضروس. هذه هي اللي حبيت نقولها خاوتي. يعطيك الصحة مسلم ومدوا كلمة. تفضل أمير. السلام عليكم خاوتنا، لاباس؟ السلام خويا، لاباس. خاوتي احنا رانا عايشين في البلاد، انا عايشين في البلاد وما يغلطنا حتى واحد. شفنا الوضع في الجزائر في الماضي وانا نشوفه فيه في الحاضر. دوك انا كي نشوفه اللي كانوا يطبلوا ويصفقوا لبوتفليقه نفسهم اللي راهم يطبلوا ويصفقوا لتبون المعين دوكا. اللي يقول لك المشكل في الشعب، المشكل شوف السراق هذاك ال voyou، هذاك السراق، هذاك هو اللي يرجع المشكل في الشعب. حنا نقولوا واحد المثل، نقولوا سلوقي العراس ما يولي تاع سيادة. oui امين. وحنا نقولوا الديب عمره ما يتربى، الديب عمره لا يتربى. شوف يا خويا الله يجعل الخير. شوف على بالكم هذا المثل تاع الديب ما يتربى راهم قلبوه، راه ولا تبون عمره ما يتربى. اسمع، حنا عايشين في البلاد، تربينا الزواولة في أحياء شعبية. كيما بكري كيما دوكا ما تبدل علينا والو خويا. يعطيك الصحة. السلام عليكم. أنا خويا عيينة، أنا عيينة من المجتمع. نشوف أنا عندي خاوتي 7 الله يبارك. الله يبارك. شوف عندي ثلاثة خاوتي، نقولوا عندهم واحد 5 سنين من اللي حرقوا راحوا لأوروبا. هربوا ما عندوش واش يدير لهنايا، ما عندوش واش يدير. معليش خاوتي باش ما ناخذش منكم بزاف الوقت اللي عطاكونا برك. تفضل امين ساس، تفضل خويا. مساحة قصيرة. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم ملاح. الحمد لله. الحمد لله. خاوتي العزاز، واش نقول لكم على كل حال، je suis un jeune de 40 ans على كل حال، ساكن في الجزائر. oui. خدام عادي. كانت عندي l'occasion باش عشت شوية la décennie noire، نشفى الامور بزاف، وليت quartier populaire لوساندي normalement راهو معروف هكذا. وهذاك الوقت la décennie noire كنت عايش في الروفيغو، parce que j'avais un problème تاع واسمو تاع l'asthme من l'usine تاع الشما والدخان، donc j'étais obligé باش نرحل. المهم يا امين oui خويا، ما تحكيناش يا خويا على قصة حياتك باش ما تفهمنيش حاجة. بالعقل ما تقلقش. تحكي لي على الوضع الحالي. شوف نروحوا direct، تحكي لي على الوضع الحالي كيفاش رانا. واش نحكي لك الوضع الحالي؟ حنا on est en train هنا en Algérie، on est en train de voir يا خويا des trucs qui se changent يا خو vers le positif. الحق يقال. تفضل. انا personnellement راني نشوف des trucs ايجابيين خويا راهم يصراو. اعطينا حاجة ايجابية، اعطينا حاجة واحدة، حاجة. معليش يا خويا، الصناعة، الاقتصاد، التجارة. معليش انا نولي لك يا خويا ال côté administratif. ال côté administratif خويا العزيز، واحد الوقت يا خويا تروح لل CNRC تضرب شهر باش يعطوك registre commerce خويا، 48 ساعة يعطوه لك دركا. صح. انا نعطيك مثل. زيد اتفضل. زيد فضلك، لو كان جات في دولة عادلة، دولة حق وقانون، انت اللي كنت ساكن قدام l'usine تاع الدخان، ماشي انت اللي ترحل، l'usine هو اللي يرحل. لا l'usine هذاك خويا من وقت فرنسا العزيز. قلت لك. في دولة حق وقانون l'usine هو اللي يغلق، ماشي الشعب اللي يرحل، ماشي السكان هما اللي يرحلوا. و l'usine من وقت فرنسا، سنتينا هذاك من وقت فرنسا العزيز. من وقت فرنسا ولا من وقت الاتراك ولا من وقت فرعون؟ من وقت فرنسا هو هذاك l'usine هذاك خويا تاع طابور، هو معروف، ما كاينش اللي ما يعرفش. نعرفو خويا العزيز. ايه بصح يولي danger على la population، لازمك تفرميه ولا تبدل له البلاصة. بارك الله فيك. معليش يا خويا، نقول لك le danger، نقول لك même تما اسمه l'incendie a été اسمه كانوا ساكنين فيها. هنا راكم درتوا عملية la population هي danger على l'usine، سما الشعب ولا خطر على l'usine. هذا هو طلع يطبل للنظام، ما عرفش كيفاش يطبل. حنا نقولوا لهم للنظام ابعثوا لنا عباد يعرفوا يهضروا، مش برك يا محمد في دولة حق وقانون. المير تاع لا كاين مشاكل. انا j'étais un cadre في مستغانم، on a fait des demandes de recrutement في مستغانم خويا، 95% تاع واسمو les recrutements اللي لحقونا agent sécurité chauffeur véhicule léger. ايا درك انت اخدم un projet 95% من الخدامين يقول لك انا نخدم agent sécurité ونخدم يا خويا كذا وكذا. خلونا لا الحق يقال خويا. امين تخدم زوج دروس. ما راكش تقول في الحق، ما راكش تقول في الحق. انا قلت لك في دولة، اسمعني خليتك تهدر خويا، خليتك تهدر، خليني نهدر انا تاني. oui خويا، قلت لك في دولة حق وقانون usine يضر السكان، ماشي السكان اللي يرحلوا. ال maire هذاك يوقف، يديروا une pétition باللي l'usine يحبس، وانت تفهم. L'essentiel, la génération تاع دركا ما راحش خدام. نعم، علاش لو كان جات دولة حق وقانون هذاك l'usine يبدلوه يديروه سبيطار. كاين l'hôpital Parnet خويا قالوا incendie، راهو Parnet ما فيهش سكانر خويا، Parnet ما فيهش سكانر، البارح كنت تما. يا امين بصح خويا العزيز، انا نعطي لك حاجة باش تحكم على الشعب خويا، لازم تعرف انت، الا تعرف انت 45 مليون جزائري احكم في بلاصتهم خويا، راك فاهم كيفاه؟ انا نعرف انه الحراك كيخرج قال الاستقلال. اهدر قيس ديري احمد طبل لهاد النظام يا ولدي، جميع اللي وقف مع ظالم ربي يسلطوا عليه يا اخي. اسمحوا لي جماعة، انا هبط راني en route، من بعد نطلع معاكم ابن الجزائر. صح سمير. السلام عليكم. سلام. ما يعرفوش حتى يطبلوا يا صاحبي، والله العظيم يطلعوا يبداو. السلام عليكم. ما يعرفوش كيفاش يكتبوا، ما يعرفوش. دقيقة خالد مدو الكلمة لامين قبل، امين طلع قبلك، تفضل امين. نسمعوا بك. واخوتي كي راكم لاباس غايا؟ الحمد لله. عجبني ال sujet اللي راكم تحكوا فيه، انا عايش في دبي. الله يبارك. شوفوا خوتي، انا كنت في البلاد، كنت عايش كنت نخدم commerçant في البلاد. الله يبارك. جيت هنايا لدبي salarié، يعني عايش خير من اللي كنت عايش commerçant في البلاد اخوتي. هذه مع sûr صح. والسيد هذا اللي كان يحكي، السيد اللي كان يحكي قال لك عندي 40 ans، انا عندي 40 ans خويا. قول له روح تشوف الامارات وتشوف القانون وتشوف الدنيا كي دايرة، خرج برا من l'Algérie تشوف الدنيا كيش راها تمشى خويا. صح كلمة. انا هنايا والله اخوتي، والله قسما بالله العلي العظيم، انا الحاجة اللي خرجتني من البلاد c'est que القانون ما كاش، ما عندناش قانون في البلاد. سايبه البلاد سايبه. والله لا سايبه. انا هنايا شوفوا خوتي، اسمح لي خوتي، انا دخلت هنا في الشرع مع واحد سعودي والله العظيم اللي ربحته وعطاوني حقي. براني، انا براني ماشي ولد البلاد، ودخلت معاه في la justice وعطاوني حقي يا خوتي. تغيظك عمرك. علاش انا في بلادي ما عنديش القانون هذا وما يحمينيش؟ والله الا تغيظك عمرك، غاضتني عمري. انا واحد المواطن اماراتي هنايا، نكمل لكم هذه باش ما نطولش عليكم. واحد المواطن اماراتي كنت شيخ معاه، قال لي امين نحكيو على الوضع الحالي اللي راه في البلاد، ما نحكيوش على ال situation تاع كل واحد كيفاش صار يطلب، نحكيو عامة على الشعب، عامة وصار خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. لا شوف خوتي، انا باش ما نطولش عليكم، ça fait plaisir اللي حكيت معاكم. انا راه عندي 3 ans ملي خرجت من البلاد، راك فاهمني كيفاش، زعما عطيتكم غير ال point de vue تاعي على كي شوف ال période اللي عشتها في البلاد، راك فاهمني. الله فيك امين. تفضل خالد. تسمى اسمح لي برك خويا ابن الجزائر، اسمح لي خويا خالد دقيقة برك. تسمى السيد طلع باش يقول لك la vérité، باش يقول لك انها دولة حق وقانون، ما تخافش. نيشان justement على هذه خويا، والله هذا ما كان. واسمح لي خويا خالد لك الكلمة. معليش سمحوا لي برك parce que جيراني دقيقة برك باش نحكوا على المشكل. شوف المشكل ما نقدروش جلد الذات، يسمى كل واحد يهرب في المشكل على روحه. انا هنا مانيش باش ندافع على النظام ولا باش ندافع على الشعب، لانه الاخ اللي دخل ودار مقارنة ودار هذيك دولة وهنا دولة، هذاك قانون وهذا قانون، وهنا هذاك شعب وهذا شعب، هذيك ثروة وهنا ثروة، كل شيء مخلط. بصح معليش نبداو اخويا ونتبعوا اصلا المشكل. كي نبداو نحكيو كل سنة لما نشوفوا نتائج الباك، ابسط مثال نتائج الباك كيفاش راهي تخرج وكيفاش راهي يصرى الفيلم هذاك، نعرفوا الاطارات تاع المستقبل اللي راح تخرج، ونعرفوا كيفاش راح يكون التوظيف حسب المناطقيه والمحسوبيه. وهذه النتائج اللي خرجت لنا اطارات في القطاع القضاء اللي كان يقول عنده مشكل في القضاء، في السياسة و و و و و و لأن المنظومة من اصلها فاسدة. لما يجيه يشوف ال visage نتاعو باش ي recruter باش يدخلو يخدم، الا كان جاري ولا فاميليا ولا عرشي. واي واحد درك هنا يلقى المصلحة الشخصية نتاعو يدخل يشكر النظام، لانه علاش ما تهموش منين تغرق البلاد. وهذا هو شوف، وهذا هو الفرق بيننا وبين الاخوة اللي راهم يقولوا l'Europe وما l'Europe. Parce que في اوروبا كي يشوف السارق ولا يشوف هذاك يدير في حاجة contre la loi، يهز تليفون un appel anonyme، voilà يا البلاد هاو كاين وكاين. هذا الاخ اللي كان يقول في تاع ورقله وما على باليش، وانت واش درت؟ اخويا نوض وجيب الشعب ودير مظاهره. اللي قال لك نديروا راينا هو يهز الكابا نتاعو ويبدلوه، يديوها للحبس خويا، يديوها للحبس. لا اسمح لي شوف يديوها للحبس. رانا في ديكتاتوريه خويا، تهضر كلمة يدوك الحبس خويا. يا اخي شوف، انا شوف اللي تروح للحبس، رانا اسمع شوف يا اخي. السيد تاع الكيكوطه تاع وهران تاع الوالي ناض دار فيديو قال له علاش تحقر، est-ce que سبو، est-ce que قال كلمة، دار فيديو قال له علاش تحقر في السيد، داوه بعامين الحبس. انا ما قلتلكش واحد يروح، انا عطيتك من الاخر. جميع اللي يهضر تهضر في الانترنت تخرج برا تروح تصوتي تنقز يدوك الحبس. اسمع شوف، نوض كي ينوض الغاشي، كي ينوض على الصح ونزيدوا. معليش انا قلت لك مانيش راح نجدد، ياك انت هناك شفتوا هاكم خلنا عايشين في l'Algérie، ياك تروح تلقى واحد في بيرو عادي agent تلقاه يسرق ويسب في الوزير اللي راه يسرق. كون نهزو نبدلو هو نديرو وزير، وهذاك الوزير نديرو agent، يرجع هذاك الوزير يسرق سرقه l'agent، وهذاك l'agent يسرق سرقه الوزير. انا نقول لك علاش، انا نعطيك علاش. العدالة والراي. انا لا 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 لا، انا نقول له علاش، انا نقول له علاش هذاك. لا ما سمعتيش كنت نقول. لا لا بصح نقول لك علاش هذاك فاسدة. بصح نقول لك علاش هذاك l'agent سراق. اول حاجة لانه ما عطاولوش حقه خويا، هذيك 4 ملايين ولا 5 ملايين هذوك ماشي دراهم، لانه يجوع في اخر الشهر. لو تعطيله 20 مليون روح قول له يسرق، والله ما يسرقها. وينه؟ كيف وينه؟ نحكي لك انا. شوف اسمع، هذوك ما بغيتش نحكي، بالك راك شايف déjà ال photo profil تاعي انا داير، والله غير تسمح لي. شوف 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 خويا، راني في سوناتراك، راني نزيدك من الاخر. هم معايا des superviseurs راهم يدوا في 24 مليون ومازالوا يسرقوا. خليني اسمع، هذه حاجة تاع conscience، ماشي حاجة تاع الشبعه. ولا كاين واحد مريض هكذا ناض تربى يسرق من الاخر. خويا العزيز، والله ما تحرك. اسمح لي، وكاين واحد عايش بزوج ملايين. اسمعني نقول لك كلمة، اسمع لي. ابشا خويا ابشا، استنى نفهموا فيصل، يا مالك خلينا نهضروا معاك شوية يا صاحبي. روح اهدر اخويا اهدر. المهم دقيقة خويا، كلمتين برك. انا هابط، انا parce que هابط. صح خويا من الجزائر. وبارك هذا اللي يسرق برك، نسقسيك برك، السيد اللي يسرق est-ce que هو جا لقى كاينه سرقه ولا هو جديد بدا يسرق؟ اول مرة بدا هو يسرق. رحت انا نظن هو جا déjà لقى جماعة تسرق، لقى déjà ما كانش رقابه، لقى المسؤول يسرق، المدير ما يجيش كاع يفري في les affaires تاعو، واحد ما على بالو بواحد. ما حبيتش نقولوا كاين السرقة في فرنسا، كاينه. استنى نفهمك فيصل، وعنده الحسه، كاين الرقابة او عنده الحسه وعنده الحس. دير ال mute يا خويا وسوسو، حبس يا خويا ولا هبطوا. شوف نعطي له مثل، اسمع نعطي له، استنى فيصل نعطي له مثل اللي عشتو انا ما عاشوش واحد اخر ما حكوهوليش. gendarme فرنسي حبس راجل حرق stop، كي حبسو كاينه السرقة. شوف السرقة ثاني تخدم في l'usine، كاينه السرقة عادي، ولكن كاين الرقابة يحكموك، دبر راسك assume، فهمت كيفاش؟ اما اللي يقول لك زعما non، شوف اي واحد يقول لك كاين زعما في الفزاد يسرق ثاني هنا، انا شفتها في فرنسا، عايش في فرنسا، واش كاين في الجزائر؟ كاين هنا، كاين اللي يسرق، كاين اللي يخرب، كاين اللي يفزد، كاين اللي ينهب، كاين اللي مش متربي، كاين كل شيء، الاصناف تاع العباد كل كاينه. ما يجيش واحد يزايد علينا باللي voilà هذا الشيء زعما راه بدعة، كاين ça existe غير في l'Algérie اللي الشعب قولوا لنا الشعب مش متربي وخلاص من الاخر، هذا ما كان. فهمت خويا؟ هما يرجعوا الشعب هو اللي فيه ال défaut، الشياتين وشواكر هما ما يرجعوا الشعب. خلاص نبدلوا الشعب يا سيدي، الشعب هذا نبدلوه، هذا ما كان. زعما هما مربيين والشعب عيان، وال défaut راه فيهم، راه في الفوق اللي عنده السلطة. يروحوا حبوا يبدلوا 45 مليون وما حبوش يبدلوا 10 les généraux الفاسدين. ايوا ال défaut راه فيهم، راه الفوق، ماهوش في الشعب. ولا هما بدا بهم يبدلوا 45 مليون. روح عبد الحق شوف ندو كلمة. نهبط انا خويا العزيز، نهبط. بارك الله فيك. السلام عليكم، bonne journée. السلام عليكم. سلام سعيد تمام. تفضل الجزائر حرة، نسمعوا فيك. السلام عليكم. السلام. يا خوتي نقول جوج كلمات بارك الله يحفظكم. يا خويا تبون بدا فيكم شي كوريا، الله استربح والله استربح. تحية تبون. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. واش راكم خويا؟ لاباس معايا؟ لاباس الحمد لله. كتبت واحد ال commentaire قلعه وقيلا ال modérateur، بغيت نوصل واحد المعلومة باللي زعما راكم تهضروا فيه، هذا الشيء رانا عايشينه وكاين منا، والناس تسرق والناس دير والناس دير، بصح الناس كاع تكريتيكي في الناس، واحد ما يبدل فيه حاجة défaut لي فيه، personne n'est parfait. هذه يا خويا بارك الله فيك. صح. هذه يا خويا، هذه الظواهر تشوفها partout خويا، ما تجوش زعما تقلبوها انا بدعة وكانه مانيش عارف كيفاش. لا اله الا الله محمد رسول الله. تفضل هشام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خاوتنا نقول لكم عندي غير واحد برك. حنا نسيو كيفاش خويا، خاصنا la solidarité خويا بيناتنا، خاصنا نتضامنوا خويا كيما رانا شاكي يتضامن في مادامنا autant que رانا séparés. اقسم بالله العظيم شغل حاجة قدركم كي تكتبوا في الرمل برك، ما نديرو والو من الاخر خويا. الحل الوحيد هو الميدان خويا، حنا الميدان هو دوكا اللي يلمنا. صح خويا، بصح الميدان هذا الميدان تروح ب la solidarité ولا تروح séparé؟ كيش تروح؟ كيش تروح؟ لازم تروح لازم تروح بالتضامن خويا، لازم نروحوا كامل كيما رانا خويا. لازم حنا نعاودوا الشعب كشعب، حنا كشعب بسيط نعاودوا نتضامنوا خويا. ومن بعد النظام ساهل اقسم بالله، هو الاخر كاع هو الساهل كاع. بصح مادام راه نجح باش يسيباري الشعب، يدير التفرقة بين كذا واحد يقول لك كذا واحد. انا شحال من خطره نطلع مع ال live تاع الناس، واحد يعيط لي makiste، واحد مسميني زيطوط، واحد مسميني علاش ما نقولش تحية فلان وتحية فلان. اسمع دوك هما عندهم message، اسمح لي دوك فاهم خويا، عندهم message تاع حاجة المواطنة عندهم. واش هي المواطنة؟ ماشي في حب الوطن، لا لا، المواطنة كي تقول تحية تبون تحية شنقريحه عادي، تكون سراق تبيع الغبرة، تكون مهرب اموال، تكون تروح مهرب، تكون تضرب في الاقتصاد الوطني كاع ما عندوش مشكل. المهم المواطنة وين؟ كي تقول تحية تبون وتحية شنقريحه، هذا هو المواطنة عنده. قولها وخدم التهريب عادي، كسر الاقتصاد الوطني عادي، انت انسان مواطن صالح. واش هو الحل دوكا؟ الحل خويا la solidarité خويا. ونقول لك شوف مثلا كيما ناس بكري واش يقولوا لك، الكتان تاع يوتبان il viendra le jour خويا، ماهيش مطولة، ال mandat الاولى déjà خلصت. viendra le jour يفيقوا باللي كان الناس كتقلي عليهم في الحوت عادي، ما بقاش بزاف، شحال بقات ال mandat الاولى ما بقى. على بالك انت بلي على بالك بلي خارجين le 22. نعم، وانت على بالك بلي راهم خارجين le 22. Je suis au courant خويا، الله يهديك صاحبي. على كيفاش؟ لا ما على بالك بلي خارجين le 22. قلت لك je suis au courant، قلت لك je suis au courant خويا. تخرجوا ما تخرج. على بالو قال لك على بالي، قال لك راه prêt. ما فهمتش قصدي خويا، هذا ما فهمتنيش. انا واش قلت لك؟ كي تخرج 1000 و2000 وتخرج 10000 وتخرج 500000، c'est pas pareil كيما يقولوا، ماشي كيف كيف. donc النظام شرع par exemple واش يحوس؟ يسيباري الشعب بين مؤيد ومعارض. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. باش علاش؟ même بالمعارضين، ما في وسط المعارضين يخلق. ما عندناش معارض، ما عندناش معارضة في السياسة الجزائرية، ما كاش معارضة. ما كانش معارض، ما كانش. يفرق الناس اللي ضده، voilà، يفرق الشعب، يخلق لهم فتنة. هذا قبايلي، هذا شاوي، هذا عربي، هذا اسلامي، هذا علماني، فهمت كيفاش؟ يخلط لك كاع الايديولوجيات في بعضهم ويقول لك انا هو كنا نخطيكم، انا راكم تاكلوا بعضاكم. تهضر معايا يقول لك الامان الامان. ايه يقول لك انا هو اللي شاتكم، كون مانيش انا على بالك بعضاكم. من واش هذه على بالك؟ من واش هذاك؟ هذا يسموه جوكر خاسر. هما بالنسبة ليهم بعض الناس راه مازال يلعبوا في الجوكر رابح. انا بالنسبة لي جوكر خاسر، كارت محروق تاع الارهاب. تهضر معايا يقول لك الامان الارهاب. à ton avis 2023 مازال يقول لك حكمنا فلان سلم روحه. انا لا لا تم القضاء. طيحنا 7 وحكمنا 8. وكاين اللي امن. شوف يكذب عليك اللي خدم الجبل وعلى بالو تحكم 8 يحب لك. طيح 7 وتحكم 8. كرة ما كملوا ذاك العام. لعاد صح كاينه، نقسم بالله. اسمع غير يخسر، شوف des fois on va dire الجيش يخسر واحد المليار في يوم واحد، يوم واحد يخسر مليار. والله شوف دبانه ما يريكيبيريهاش، فهمت؟ يديروا les détachements في الجبل يتلاقاو على جهة يسركلوها les détachements كاع، ويطلع ويبات ratissage و embuscade والدنيا وبي ودراهم كباره، وبصح على والو. يجي يقول لي هو انا طيحت 7 لا ما راح 8. هذا جوكر يا خويا. انا خدمت الجبل ونعرف الجبل يا حبيبي، مش نهضر من فراغ. لا لا والله ما يا وقول له غير هذا جوكر، العام الخاص يعرف باللي جوكر. احنا 7 وحكمنا 8، تحكم الضباب. oui خويا تفضل. هما هذا جوكر يلعبوا به، فهمت؟ كيما كان يديرنا واحد الوقت فلان X و Y، كيما كنتو sans citer des noms بلا ما نذكروا اسماء، تحبوا نذكروا انا ما j'ai pas souci، انا ما عنديش problème كاع خويا. انا ثاني ما عنديش، لا شفتكم خويا قلتوا ما نذكروا بلا ما نذكر اسماء، ما عنديش شغل. كيفاش كي يوصلوا les élections ولا الشعب باش يكلاطي واش يديروا؟ embuscade، مات 13 عسكري، مات 15 عسكري، مات 20 عسكري، مات كذا. من بعد تولي تحبس كي يلحق ال vote ولا يلحق كذا، ولا الشعب يحسوا باللي الشعب راح يكلاطي، يعاود يديروا لك العبسه. جوكر يلعبوا به، جوكر تاع الارهاب هذا يلعبوا به خلاص. والعام الخاص خويا، والتاريخ لا يرحم، التاريخ لا يرحم. الغولة خويا، الغولة، التاريخ لا يرحم، الغولة، التاريخ لا يرحم، تجيكم الغولة، التاريخ لا يرحم. ونعرفوا كاع واش كاين واش ما كاش، شكون اللي créa هذا ال terrorisme، وشكون اللي créa فلان، وشكون اللي créa X، وشكون اللي créa Y. وانا كنت جيت شوف انا عندي حاجة واحدة، انا اي واحد يقول تبون تحية تبون، انا عندي، انا والله ما نسبو، والله ما انا الله يسهل عليه، هو حر. بصح عندي نقطة واحدة، انا كون عرفتك بلي صحار وراجل وحار، نهار التكريم كنت تخرج تعارض، فهمت؟ نهار التكريم تاع اخوك، كون شفتك انا خرجت عارضت، انا كون شفتك خرجت عارضت، نعرفك باللي عندك قيم وعندك principe تمشي عليه وعندك كذا وراك تحب البلاد وكذا. بصح في التقييم، في التكريم تاع، حاول الحمد لله ان هناك عدالة الهيه في التكريم تاع الخونة، تاع الجزارين، تاع اللي دخلوا الجزائر في العشريه السوداء، ماشي الارهاب وماشي الجبهة الاسلامية الانقاذيه اللي دخلت العشريه السوداء، الجزائر في العشريه السوداء، خاص التاريخ لا يرحم، باه نكونوا متصارحين ومتفاهمين. كون خرجت انت اخويا ودرت live ولا كذا، ولا خرجت عارضت على التكريم وقال هنا النظام غلط، انت تحسسني باللي راح تولي لنا عياشي، هما عندهم الملك وانت ثاني عياشي خويا. النظام ما يغلطش كاع، النظام تاعك ما يغلطش كاع. اخرج خويا وقول كلمة حق، بصح كي ما تخرجش وتضرب بالناح نعرفك باللي ما عندكش قيم خويا، انت كيما يقولوا انت تصنع الطغاة هكذا خويا، فهمتني؟ انت راح تولي عياشه تاع الجزائر، ما نمزيش تعاير المروكي كي يقول لك عاش الملك، خاص انت ثاني عياشه تاع تبون. هادو العياشه تاع تبون هادو والله غير لا داوها على الشياته تاع الكادر، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، والله غير fort هادو الشياته تاع الكادر. لا شوية مدو كلمة المسلم، تفضل تحت المايك تاعك خويا، تفضل. يعطيك الصحة خويا هشام، بارك الله فيك. خويا راك شي واحد يحب يطلع في بلاصتي هبطني، pas de souci ابن الجزائر si jamais. تفضل هشام. تفضل خويا. كون هشام واحد اخر. كاين واسمه مسلم. تفضل خليه يكمل الفكرة نتاعو. لا باش ندورو الكاس، كاين بزاف les demandes. اعطي خونا محمد، اعطي له الكلمة. تفضل موح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. راكم بخير وعلى خير، ونتمنى لكم غير الخير مدنية ماشي عسكرية ويسقط حكم الجنرالات. Bon حبيت نعقب برك على واحد الكلمة بزاف رانا نختلفوا فيها، أنا نتكلم واحد الكلمة باللي حنا شغل ماناش متوحدين، حنا ما خرجناش من حزب باش نخرجوا متوحدين، خرجت ثورة شعبية خاوتي، لازم كي نقولوا كلمة حنا رانا متوحدين. شوف نختلفوا كيما رانا هنا، رانا في خمسة، كل واحد مختلف مع واحد، بالك في الراي بالك في كذا، بصح رانا متفقين على حاجة واحدة، لازم يكون تغيير باللي هذا النظام خلاص كيما نقولوا. وليت في بلاصتك يا خويا من الجزائر. انت ال patron. ها؟ انت ال patron، كمل موح. انت طلعتني تماك. انا طلعتك. بالي كاش ما صرا فهمت. هي الكلمة كلمة الشعب، واش قال؟ قال يتنحاو كاع، نمشيو كاع رانا نمشيو فيها كاع، ما كاش اللي ماهوش يمشي فيها، ما كاش اللي ماهوش مع التغيير. بالك الافكار برك رانا مختلفين، ماشي معناتها ماناش متوحدين. كاين حاجة اللي وحدتنا، رانا كاع متوحدين فيها. اللي عنده حاجة من غير هذه يقول لك انا مانيش مع التغيير، يقدر يقول انا مانيش مع التغيير. الناس راهي متوحدة على كلمة التغيير، باللي لازم هذا النظام يتغير، ولازم يتنحى، ولازم يتحاسب، ولازم كذا، ولازم ولازم ولازم. الحاجة اللي ماناش متفقين فيها، كل واحد راه يناضل بالطريقة ديالو، هذا ما كان ماشي مشكل. هذا كل واحد يناضل بالطريقة ديالو، كي تكثر الافكار رحمه يا خوتي، ماشي. ماشي كيما نقولوا حاجة ماشي مليحة، انسان يتناقض معايا ولا افكاره تخالف افكاري معناتها ماهوش معايا، راهو معايا مادامو مع التغيير راهو معايا خويا العزيز. السلام عليكم. انا الحاجة اللي تهمني مانيش داير حزب وكذا، والداخل الحزب ديالي راهي مخلطه، مانيش داير حزب، رانا شعبيين كاع رانا شعب واحد ما طلع معنا باسم حزب ولا باسم حركة ولا باسم جمعية ولا باسم كذا، رانا كمواطنين الشعب حب التغيير، هذا ما كان. والاختلاف رحمه خوتي، نختلفوا رحمه ونتناقشوا رحمه، وهذا واش حبيت نقول خوتي، والسلام عليكم. تفضل. صح تفضل جليل ولا جلالي؟ oui جلالي. تفضل. اخويا راني نسمع برك، راني نسمع في الموضوع هذا تاع باش نفهم انا البلاد ولا كيفاش؟ نعم ما سمعتك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام محمد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. واش راكم خاوتي العزاز؟ لاباس الأحرار؟ لا الحمد لله خويا العزيز. خاوتي الثابتين الصادقين إن شاء الله، على العهد باقون. دولة مدنية ماشي عسكرية، يسقط حكم الخونة. والله ما نطلقيكم يا ولاد بيجار. صحيح. تدو واحد يخرج 1000. ربي يحفظك. تدو واحد يخرج منه 1000. السلام عليكم. الحر يعرف واجبه تجاه الوطن. صحيت. احنا رباتنا الميزيريه، الحبس تاعكم ما يخوفناش، رانا في حبس. فهمتوا؟ امن الشوارع والله ما خونوها، احنا قلنا والله ما رانا حابسين، المسيرة صح فعلا حبست، بصح الفكرة ما تحبش. تقدروا تسجلوا الانسان بصح ما تسجلوش الفكرة. كل حر عنده يعرف واجبه تجاه الوطن. فهمت؟ البلاد هذه ماشي ملك، البلاد هذه ماشي تاعكم، البلاد هذه سال فيها 45 مليون جزائري. ماشي تاع اشخاص، ماشي تاع تبون وتاع فلان وقدور. هذه بلاد تاعنا ملك الجزائريين، وسنحررها ان شاء الله عاجلا ام اجلا، سواء احنا سواء اللي مورانا سواء ولادنا. هذه هي. فرعون قال انا ربكم الاعلى، وراه ورا الاولين، يا الطنوحه يا الشيوخه يا دار العجزة. والله ما تحشموا، لو كان جات عندكم غرام ريحه الرجله ولا ذروة الرجولة ولا غير تروحوا من البلاد هذه. ما الله غالب، لا حياة لمن تنادي. ان شاء الله باذن الله نواصلوا، سنواصل حتى يتحقق الهدف ان شاء الله، اللي هو بناء دولة العدل والحق والقانون. الله فيك بلال، يعطيك الصحة. باذن الله، بارك الله فيك. باذن الله. هذه هي خالتي، القلب راه معمر، الواحد يتكوراجا بكم والله غير بكم اللي رانا واقفين. احنا ان شاء الله لا غالب، احنا رانا ما راناش راضيين بالشيء اللي راه صاري، ما راناش راضيين ومش راح نرضاو به. احنا سنسكت عن الكلمة الحق حتى يضعوا فوقنا التراب، حتى يحطونا في القبر. الله غالب، نأدوا الواجب ان شاء الله باش ربي سبحانه يشهد اننا امام الله قلنا كلمة الحق، ان اردنا بناء دولة العدل، خاطر الاسلام اسلام مبني على العدل. فهمت؟ انسان ولينا نتشهوا في الكفار، ولينا نقولوا شوفوا في الدولة الفلانية، شوف الدولة الفلانية. حنا يا رب بلادنا نواره، حنا normalement اوروبا هما يجوا لينا لاجئين ولينا نروحوا ليهم. عيب وعار، عيب وعار، عيب وعار. دوك سبحان الله، normalement يجوا لينا، هما يجوا يخدموا عنا ماشي حنا. ولينا حنا نروحوا في البوط، خاوتنا يموتوا في البحر، ما كاش انسان تحرك، ما كاش فيكم ألا يوجد فيكم رجل حكيم. وين راهم الشرفاء؟ ما تقوليش كاين شرفاء، روح خرجوا نوضوا الشرفاء هذو خويا. بلاد هذه ملك للجزائريين، سبحان الله نسالوا فيها كاع. بلاد هذه ماشي انسان فلان ولا علان، بلاد هذه ملك للجزائريين، ما كاش يخليها له باباه، سالوا فيها كاع. رانا جزائريين، ضغطوا كل يوم يزيد، من المواطن البسيط من الغني حتى الفقير، ضغطوا كل يوم. سبحان الله. البرد هذا ما كاش مسؤول، ما كاش مسؤول يتحرك فيه ذروة الرجولة، يخرج يشوف الشعب هذا اللي كيفاش راه عايش في la misère. ما كاش يقول لهم اتقوا الله يا قوم، خافوا ربي، ستسأل امام الله على الشعب هذا اللي راه ضايع. ستسأل. أنا واحد ضحية 35 سنة لا زواج لا دار لا لا, لا, لا كلش، معليش بصح نشوف اللي تحتي لا راس مال. الواحد 1000 فرنك سبحان الله ما عندوش، يخرج الصباح يحشم باش يقابل. معليش ما نهضرش على روحي، سامح في روحي. خاوتنا اللي راهم يموتوا في البحار، خاوتنا اللي راهم في السجن ظلم وعدوان.